أحسست بالإرهاق في جسدك؟ كل صيام، كل صلاة، كل فعل خاص بك يحرك الروح ويغني النفس. لا تظن أن تعبك الجسدي يمنعك من الاستمرار. في هذه الصعوبة يكمن الجوهر. الروح تثقل، القلب ينبض بوعي، والنفس تتعلم الصبر والاستمرار. تأمل دقيقة في نفسك. ما الذي أكملته وأنت متعب؟ وكيف تتغلب على التعب لتصنع نفسا أقوى؟ قل في التعليق: سأواصل وأتغلب على تعبي الروحي والجسدي. وتابعني لنكمل سويا رحلة التطوير في هذا رمضان.